وبما أن أهل الكتاب قد ورد ذكرهم في الآيات السابقة وذكرهم في الآيات اللاحقة، فقد تكون هذه الآية موجهة إليهم أيضا. وفي هذه الحالة يوضح الله تعالى كعادته أن أهل الكتاب الذين انتقدهم لم يكونوا جميعا على نفس النحو. سورة البقرة الآية 121: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. وهذا يشير إلى أهمية تجنب انتقاد مجموعة بأكملها بناء على تصرفات بعض أفراد تلك المجموعة، فالتصرف بهذه الطريقة يؤدي بسهولة إلى التمييز مثل العنصرية. وبدلا من ذلك يجب الحكم على كل شخص بناء على تصرفاته الخاصة، ولا يمكن انتقاد منظمة أو مجموعة بأكملها إلا إذا كان هناك دليل واضح على أن جميع أفرادها يتصرفون بنفس الطريقة. سورة البقرة الآية 121: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. سواء كانت هذه الآية تشير إلى بعض أفراد أهل الكتاب والتوراة أو المسلمين والقرآن الكريم، فإن قراءة الكتاب المقدس بشكل صحيح تتجاوز مجرد قراءته. إن الكلمة العربية للتلاوة تعني في الواقع الاتباع، أي الاتباع عملياً. لذا فإن قراءة الكتب المقدسة حقاً تعني فهم تعاليمها والعمل بها. إن مجرد قراءة القرآن الكريم دون فهم أو عمل يؤدي فقط إلى تناقض المرء مع ما يتلوه من خلال أفعاله. لا يمكن تعريف هذا على أنه إيمان بالقرآن الكريم على الإطلاق. تعني هذه الآية أيضاً أنهم يطبقون تعاليم القرآن الكريم بشكل صحيح في حياتهم، بمعنى أنهم يتجنبون تفسيره بشكل خاطئ عمداً من أجل تبرير تحقيق رغباتهم الدنيوية. ومن المؤسف أن شكلاً من أشكال هذا يمكن أن يحدث حتى بين العلماء الذين يشجعهم ولائهم الأعمى لمدرستهم الفكرية ومعلميهم على تفسير القرآن الكريم بما يتناسب مع مدرستهم الفكرية بدلاً من تفسيره بعقل محايد ومنفتح. من المهم أن يحترم المسلم أساتذته وأقرانه، ولكن يجب أن يكون ولاءه لله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم فقط، وهذا يضمن تفسيره للقرآن الكريم تفسيرا صحيحا غير متحيزا تماما كما فعل الصحابة رضي الله عنهم. إن الذين يتجنبون فهم القرآن الكريم والعمل به أو يتعمدون تفسيره فهما خاطئا لا يؤمنون به إيمانا صحيحا، فكأنهم يؤمنون بالقرآن الكريم بلسنتهم لا بأفعالهم، وبالتالي فإنهم يخالفون تعاليم القرآن الكريم عندما يستغلون النعم التي أنعم الله عليهم بها، وهذا لا يؤدي إلا إلى المتاعب والمصاعب في الدنيا والآخرة. سورة البقرة الآية 121: ومن كفر به فأولئك هم الخاسرون. والسورة 20 طه الآيات من 124 إلى 126: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. لذلك يجب على المسلم أن يقبل القرآن الكريم ويعمل به وفق سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى يحقق راحة البال والنجاح في الدنيا والآخرة، حتى وإن خالفت تعاليمه رغباته. سورة النحل الآية 97: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ويجب عليهم قبولها والعمل بها كما يقبل المريض الحكيم نصيحة طبيبه ويتصرف بناء عليها، مع العلم أنها الأفضل له حتى لو وصف له أدوية مرة ونظام غذائي صارم. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.